شعيبيه، مرحبا بك، انت مولات الدار. نتوما هما اللي الدار، التصرف. مرحبا بك، مرحبا بك. تصرف. هما اللي المكان. ايوا شنو ما عندك داخل الفندق؟ يا مسلمين وطالبين التسليم ليكم، موالين المكان، فرحوا بينا نفرحوا بكم، موالين المكان. هما اللي المكان. واه. الله يستر، الشعيبيه والو مسكينه. واه، الشعيبيه راه فوق. راه فوق. واه، كيتكبي مخك. راه فوق. الله تبعتيني تتربحي، انا تنهضر معاك. ياك؟ ايوا شنو، الحق ودخل، الحق ودخل تجيب الدار. واخا امي شعيبيه قالت لكم ملي غتنعس غتحلم وغتقول لك اش كاين في هاد الدار، مرا، راجل، وليدات، والمالين المكان ديال الدار. هتبعوا ليا. تشوفوا واش نحلم ولا ما نحلمش، مرا، راجل، وليدات، زوينين، خايبين. الشعيبيه. انا نقول لك. زوينين زوينين، كاين على الخير ان شاء الله. ايوا انا نقول لك. ان شاء الله. نية. انا ما فيش النيه. ما فيكش. ما فيش النيه. انا ما فيش النيه. فيك. Benvenuto Livio. Sì, Benvenuto. Grazie. Sei contento? Me lo chiedi? Perché tu no? Tanto. Hey Livio. Hi Ryan. Domani devi fare una bella storia, eh? جولييتا، وي عرفتو ولا تاني شرويطه مسكينه، بحرفتها الحال، عطيتها الماء، عطيتها واحد البيرو وبحرفتها الحال، قالت besser ja. ايوا الشعيبيه. Hallo, ich habe jetzt ein Haustier. Sein Haustier. Ja. عارفين ما مشيتي ديتيها شري ليها شي واحد، فين ما ديتيها شري ليها. ايوا واش غنديرو؟ لقيتو حاجه عرفتي لي. Und sie heißt, الزباله. sie heißt Lisa, die Katze. سميت ال Katze؟ Lisa. ليزا. Lisa. الشعيبيه بغات تشري الماكياج، قالت لك خاصني trousse فيه الماكياج. فين هو القلم اللي بغيتي؟ هذا؟ بغيت ع قلم ديال العينين، نسيتو في المانيا. هذا عادي. لا، انا غادي نقلب. اما شعيبيه هاني كاتون. Ma, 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 امي هانيه. Mama. امي. Mama. ما عرفت، ما قالت لي علاش درتي ستوريات باقي. Mama. ما درتي في الطاجين ما يتحرك، تتعير فيا من الصبح، هي تتعير لا صورتي الدار وصافي، راه غيشوفوني غنسكن فيها امي. او الغزالات ديالي، جينا للدار. شكرا لكم من القلب الخالص على الدعوات ديالكم، شكرا من القلب الخالص على داك الكلام الزوين، ربي يخليكم وبغيت ربي يسهل عليكم. اي بنت كتمنى شي حاجه في خاطرها يحققها ليها مولانا. اي بنت كتمنى شي حاجه، انا امنيتي كانت تكون دويره زوينه وما وريتكم والو. شعيبي بقات تتعاير فيا، قالت لي خلي عاد تكملي وتسكني وتجي وتسكني وتقادي الامور وديك الساعه partager. قلت لها لا اختي، انا زربانه، انا فيا الدوده، خاصني ضروري نوري للبنات فين انا وشنو تندير. المهم داز كلشي مزيان، صافي جدينا السويرتات، دوزنا لهم فلوسهم، كلشي داز هو هذاك. دابا بقى لينا الا نهزو رحيلنا من هنا ونمشيو نكملوا العطله ديالنا تما. هادشي اللي بقى غادي نديروه ان شاء الله في الايام الجايه. المهم لا تغسلت وجهي بال gel Face Cleanser رقم 0، غسلت وجهي من الميك اب اللي كنت دايره، كنت دايره fond de teint، كنت دايره concealer، كنت دايره، المهم كنت دايره maquillage complet. غسلت وجهي مزيان، تونيفيت بال toner رقم 4، tonique رائع جدا هذا، astringente، toner كي astringe لينا les pores. شوفوا راه ما دايره معكم لا فلتر لا والو، الكاميرا ديال الايفون الجديد تتبين الوجه حالته حاله، والله حتى الوجه في المرايه احسن من الوجه في التليفون، في الوجه في المرايه تيبان صافي اكثر. ناضوا ليا واحد الحبيبات هنا، وجوليا كتبقى تفقس ليا الحبوب، اي حبيبه شافتها كتبقى تفقسها ليا، هي حمرت ليا هاد البلاصه كامله. المهم ما علينا، طونيفيت بال toner رقم 4، فيه حمض اللاكتيك وحمض ال glycolique، احماض مهمه للتفتيح بالنسبه للناس اللي باغيين يفتحوا اللون ديال la peau ديالهم. غنخلي لكم ال link، دايره تخفيضات مهمه في ال site، لا بغيتو تاخذوا شي حاجه هذه هي الفرصه والمناسبه انكم تاخذوا les produits ديالي، راهم مخفضين تخفيض مهم جدا. كنت باغا نشارك معكم كلشي وقلت صافي دابا وبديت غنكمل معاهم. المهم عندنا هنا السيروم رقم 9، بودره اللؤلؤ وحمض الهيالورونيك وفيتامين سي ونياسيناميد. فيها البنات بودره اللؤلؤ، رائع جدا هاد السيروم. هذا سيروم كيدار للمنطقة تحت العين. الا كانوا عندكم المنطقة تحت العين راه فيه احماض ديال الفواكه مدروسة جدا جدا جدا. الا عندكم هاد البلاصة كحلة وفيها التجاعيد الرقيقه، هذا راه تيقضي عليهم. رائع جدا هاد السيروم رقم 9، بودره اللؤلؤ وحمض الهيالورونيك كما قلت لكم، زوين بزاف. الناس اللي عندهم هاد الدائرة المحيطة بالعين كحلة وفيها التجاعيد الرقيقه، التجاعيد اللي تتكون هنايا بحال ديال ال zampa di gallina، والتجاعيد اللي تتكون هنا تحت العين، هاد البلاصة جوج خطوط اللي تيكونوا بحال بادين، هذا راه تيقضي على باباهم، تيستانديهم وتيفتح لينا اللون مزيان ديال تحت العين. رائع جدا وتا هو مخفض في الثمن. دخلوا لل site وشوفوا الثمن البنات. وعندنا رقم 8، رقم 8 صالح للتجاعيد وفي نفس الوقت للبقع، فيه احماض ديال الفواكه وفيه بومبا booster ديال les vitamines، booster ديال les vitamines البنات. واعر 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 هاد السيروم رقم 8، رائع جدا البنات. الناس اللي عندهم التجاعيد وكذلك الناس اللي عندهم البقع، تيعالج جوج حوايج في حاجة وحده. رائع جدا جدا جدا، زوين بزاف هاد السيروم رقم 8 ورقم 9، كنسميهم انا les gioiellini ديال la marque ديالي. والبنات اللي عندهم راه كيشريوه وكيعاودوا يشريوه بلا ما نحتاج نشكرو. البنات اللي كيستعملوا les produits ديالي، عندي la liste ديال les clients كيشريو وكيعاودوا يشريو نفس les produits، وبالخصوص هاد 8 و9 كيتباعوا لواحد الدرجة ما تخيلوش شحال ديال المبيعات في 8 و9. اللي كيشريهم وكيجربهم كيعاود مرة اخرى يشريهم. زوينين بزاف بزاف، كيرطبوا la peau مزيان وضد. دخلوا البنات لل site، والله العظيم الا دايرة لكم تخفيضات من ال Black Friday، وانا مخلياهم باش الناس تزعم وتشري من ال Black Friday. المهم غير كتشرب لينا la peau ديالنا السيروم، كنكومبليتيو بال crème de nuit رقم 7. هذا ال crème de nuit كيرطب، ناري ما جبتوش معايا وبقى ليا فيه غير شويه. كيرطب لواحد الدرجة ما تخيلوش، كيرطب la peau مزيان بحال دايرة ليها حاجز، ما كيخلي السيروم يتغلغل مزيان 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 في la peau، وكيدير لنا بحال حاجز arrivo، كيدير لنا بحال حاجز على la peau ديالنا ان السيروم يتغلغل مزيان و la peau ديالنا ترطب مزيان، بالخصوص اللي عندها la peau sèche، la peau ناشفه. رقم 7 راه رائع جدا. والغزالات ديالي، ما بقى ليا الا نقول لكم، عرفتوا la crème de nuit كتخلي لكم الوجه رطب، كيصبح واحد الرطوبيه كتصبح لكم في الوجه بحال كنتو دايرين داك التوخ ماسك على وجهكم وحيدتوه، تصبح الوجه رطب رطب رطب، وتيخلي داك السيروم يتغلغل. جربوه جربوه جربوه، تشريو شريو من عند اختكم اكرام، داير لكم برودويات naturels بلعاب الحلزون cultivé biologiquement، لعاب حلزون اصلي ما مخلط ما مغشوش ما حتى حاجه، مكولتيفي biologiquement من الشمال ديال الطاليان. يعني اش غنقول لكم، خاصكم تجربوا les produits ديالي باش تحكموا. البنات اللي مازال ما جربوهم، جربوهم وردوا عليا الخبار. المهم هذا ما كان، تصبحوا على الف خير، بوسه كبيرة ونشوفوا غدا ان شاء الله.